السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو تلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لا سوب بارتي بي، غادي نشوفوا فيها ليميت ديون سويت جيومتريك. في لا فيديو اللي فاتت شفنا هاد الكوغولي غادي ودرنا ليها لابليكاسيون، ودابا غادي نشوفوا هاد لا بروبوزيسيون هادي اللي غادا تعطينا كومون غادي نكالكوليو لا ليميت تاع واحد لا سويت جيومتريك اللي هي في هاد الحاله كيو. درنا غير الكا بارتيكولي تاع كيو على بيسونس ان، ونبداو بلا بروبوزيسيون. Donc la proposition que nous soit Q un nombre réel non nul. Donc on a Q là, soit Q malo, هذا Q dit un réel malo non nul appartient à R étoile. ردوا لي بالك الكي ما خصهاش يكون فيها ان، خص يكون غيال عدد، ما خصوش يكون فيه ان. دونك لا بروميير بروبوزيسيون هي سي إلا كان داك الغيال supérieur strictement à 1، alors شنو؟ alors la limite quand n tend vers plus l'infini تاع q à la puissance n غتكون هي plus l'infini. مزيان، إلا كان q égale à 1، alors غتكون la limite plus l'infini تاع q à la puissance n غتكون égale à 1. ولا troisième cas هي سي إلا كان داك الكيو سي ان سميتو كومبري ستريكتومون اونتر موان 1 اي 1، alors غادي تكون لا ليميت بلوس لانفيني تاع كيو على بيسونس ان ايكالا 0. ولا كاتريام كا هي سي إلا كان كيو انفيريور و ايكال موان 1، انفيريور و ايكال موان 1، alors دوك في هاد الحالة لا سويت géométrique Q à la puissance n avec n appartient n n'admet pas de limite. La limite ما كاينش. donc في هذه الحالة pas de limite. ملي كنقول لا ليميت كنقصد لا ليميت تاع لا سويت Q à la puissance n. مزيان، نمشيو لابليكاسيون، نحاولوا هادشي اللي درنا نابليكيوه في ديك لابليكاسيون تماك. Donc l'application pour chaque des cas suivants détermine la limite de la suite U et N définie par. نبداو بالكا الاولاني. Donc on a la limite quand n tend vers plus l'infini تاع U et N هي la limite quand n tend vers plus l'infini تاع 2/5 le tout à la puissance n. مزيان، دونك غندير هنا كوم كي داير ديك 2 على 5. فاش دابا هادي راه كتكتب على شكل كيو على بيسونس ان، كيو هي 2 على 5. في هاد الحاله كي داير 2 على 5 اش من كونديسيون كتحقق هنا؟ الا رديتو بال ديك 2 على 5 راه كتحقق هاد الشرط هادي، راه كومبري ستريكتومون اونتر موان 1 et 1. مزيان، كوم alors la limite quand n tend vers plus l'infini تاع 2 على 5 à la puissance n غتكون égale à 0. d'où la limite quand n tend vers plus l'infini تاع u et n هادي égale à 0. donc la limite تاع u غتكون égale à 0. مزيان، نمشيو la deuxième application. donc on a la limite quand n tend vers plus l'infini تاع شنو؟ تاع u et n est égale à la limite quand n tend vers plus l'infini. عندنا u et n في la deuxième application هي moins 3/7 le tout à la puissance n. إذا نعاود تاني، puisque في هذه الحاله كي دايره ديك دابا الكيو عندنا هي موان 3/7. كي دايره في هذه الحاله اش من عندنا في هذه الحاله؟ واش سيبيريور ستريكتومون ا ايكال ا كومبري ستريكتومون اونتر موان 1 ا ولا انفيريور؟ دونك الا حسبنا هذه غنلقاو موان 0,، دونك راه كتحق لنا 3 كا.
puisque alors la limite quand n tend vers plus l'infini تاع u n égale à la limite quand n tend vers plus l'infini تاع moins 3 sur 7 le tout à la puissance n وغتكون هذه égale à 0 علاش لأن حنا في الكا الثالثة. مزيان نمشي لا troisième application. On a la limite quand n tend vers plus l'infini تاع u n اللي هي la limite quand n tend vers plus l'infini تاع شنو تاع pi sur 3 le tout à la puissance n. مزيان. et on a كي دايره بي on a pi كتساوي تقريبا 3.14 ماشي لا فالور اكزاكت لا غير لا فالور ابروكسيماتيف. مزيان. alors donc pi راها supérieur strictement à 3 alors donc pi sur 3 غنديفيزي هنا sur 3 وهنا sur 3 غتعطينا 3 sur 3 اللي هي ان. علاش ما قلبتش لودر لان ديفيزينا على 3 اللي هي strictement بوزيتيف. دونك كي دايره بي سور 3 راه سيبيريور ستريكتومون 1 دونك عندنا الكي في هذه الحاله هي بي سور 3 اللي هي سيبيريور ستريكتومون. دونك فاش من الحاله حنا في الكال الاولانيه قلنا الور لا ليميت كون ان طون فير بلوس لانفيني تاع بي سور 3 هذه غتكون ايكالا بلوس لانفيني. الور دونك لا ليميت كون ان طون فير بلوس لانفيني تاع يو لي ان هي هاد لا ليميت هذه اللي هي بلوس لانفيني. نمشيو للكاتخيام ابليكاسيون. on a la limite quand n tend vers plus l'infini تاع u لي n égale هي la limite quand n tend vers plus l'infini نعوض u لي n هي 4 à la puissance n le tout على 3 à la puissance 12n. donc il y a la limite quand n tend vers plus l'infini نتاع 4 على واخا هي تعطينا 3 au carré le tout à la puissance n اللي هي la limite plus l'infini تاع شنو تاع 4 على 3 au carré le tout à la puissance n. donc هنا استعملت القاعده تاع a la puissance n على b à la puissance n égale a sur b le tout à la puissance n. مزيان اللي هي la limite plus l'infini تاع 4 على 9 le tout à la puissance n. donc هنايا كي دايره 4 على 9 4 على 9 راه هي 0, donc comme 4 sur 9 compris entre moins 1 et 1 alors la limite plus l'infini تاع 4 sur 9 à la puissance n غتكون égale à 0. d'où la limite plus l'infini تاع u لي n هي هاد لا ليميت هادي اللي هي 0. مزيان توين هادشي يكون نمشيو لا ليميت 5. donc on a la limite quand n tend vers plus l'infini تاع u لي n égale هي la limite quand n tend vers plus l'infini نعوض u لي n هي 2 à la puissance n moins 1 على 2 plus 4. donc هنا الا مشيت عوض نيشان في هذه الحاله كو هي 2 سيبيريور ستريكتومون ا غتعطينا بلس لانفيني موان اللي هي بلس لانفيني. دونك الا عوضتي غتلقى بلس لانفيني على بلس لانفيني اللي هي فورم انديتيرمين. مزيان دونك شنو غندير غنحاول نفاكتوريزي هنا بدو على بيسونس ان وهنا بدو على بيسونس ان ايكال على ليميت عطاتينا 2 على بيسونس ان فاكتور تاع 1 موان 1 على 2 على بيسونس ان. ديما ملي تفاكتوريزي شي حاجه ما عندكش ديفيزي عليها دونك تعطينا 2 على بيسونس ان 1 بلس 4 على 2 على بيسونس ان. مزيان غنسامبليفيو هادي مع هادي غتبقى لنا هي لا ليميت كون ان طون فير بلس لانفيني تاع شنو نورمالمون هاد الليميت خصها تجي مع الكسر
مزيان. دونك لا ليميت غندير هي ايكالا 1 على 1 اللي هي 1 ونقول لكم علاه كار لا ليميت كون ان طون فير بلوس لانفيني تاع 2 على بيسونس ان ايكالا بلوس لانفيني. علاش هادي غتكون ايكالا بلوس لانفيني؟ لان ديك الكيو في هاد الحاله هي 2 سوبيريور ستريكتومون 1. دونك الا كانت هنا بلوس لانفيني 1 على بلوس لانفيني هي 0 وهنا 4 على بلوس لانفيني هي 0. دونك هادي لا ليميت تاع 0 وهادي لا. دونك غتبقى لنا 1 على 1 اللي هي 1. نمشي لا سيزيام suite. Donc on a la limite quand n tend vers plus l'infini تاع u لي n هي la limite quand n tend vers plus l'infini تاع شنو؟ تاع 3 على puissance n. ما درت والو غير نعوض u لي n. تاع 2 على puissance n plus 7 على puissance n. مزيان. تبعوا شنو غادي ندير هنا؟ كاينه 3 على puissance n هنا. دونك هنا الا مشينا عوضنا بعدا غنلقاو بليس. علاش؟ لان هنا 3 راه سوبير هادو كاملين هاد لي كو راه سوبيريور ستريكتومون. دونك غتعطينا بلوس انفيني بلوس انفيني هي بلوس انفيني وهنا غتعطينا بلوس انفيني بلوس انفيني هي بلوس انفيني. مزيان. دوك هنايا باش خصك تفاكتوريزي مزيان. هنايا خصك تفاكتوريزي. هنا الكيو عندنا 3 وعندنا 5 خصك تفاكتوريزي بالكيو الكبيره. وهنا عاوتاني خصك هنا خصنا نفاكتوريزيو ب 5. هنا خصنا نفاكتوريزيو ب 5 على بيسونس ان وهنا خصنا نفاكتوريزيو ب 7 على بيسونس ان. تنسالي لا ريبونس ونمشيو هنا نفاكتوريزي ب 3 وهنا ونشوف واش غادي يوقع. عطاتينا الا فاكتوريزينا قلت لكم خصكم تفاكتوريزيو بالكيو الكبيره اللي هي 5 على بيسونس ان. دوك عطينا 5 على بيسونس ان فاكتور. هنا ما عنديش دونك خصني نديفيزي عليها. وهنا راه فاكتورينا تعطينا بلس 1 لو تو على. هنا عاوتاني قلت لكم خصنا نفاكتوريزيو بهذيك اللي فيها الكل كبيره اللي هي 7 فاكتور غتعطينا 2 على بيسونس 1 على 7 على بي. علاش؟ لان فاكتوريزي هنا وما عنديش فوا. دونك ملي تفاكتوريزي بشي حاجه معاك خصك ديفيزي عليها بلس 1. مزيان. دونك هنا غتعطينا 5 sur 7 لو تو على بيسونس 1 فوا هنا غتعطينا 3 sur 5 على بيسونس 1 بلس 1 على شنو؟ على 2 على بيسونس 7 على بيسونس 1. هنا غير طبقت القاعده تاع لي بيسونس. مزيان. وغنقول لكم لا ليميت ايكال شحال نيشان. كي دايره هنا 3 sur 5 3 sur 5 كي دايره اش من كتفيريفي تما بالنسبه للبروبوزيسيون. دابا كيو هي 3 sur 5 راه هادي غتعطينا 0 شي حاجه. دونك راه كتحق لنا التروازيام. دونك الكيو راه كومبري ستريكتومون اوتر موان زي 1 حتى في هاد الحاله وحتى في هاد الحاله. دونك لا ليميت تاع تعطينا شحال 0 هادي 0. دونك شحال عطاتنا ليميت؟ عطاتنا ليميت 1 على 1 اللي هي 1. وما تنساوش هادي حتى هي راه ليميت تاع 0. دونك لا ليميت غتعطينا 0. لا ليميت تعطينا بالضبط شحال؟ عطاتينا 0 فوا 0 بلس 1 على 0 بلس 1 اللي هي 0 فوا 1 على 1 اللي هي 0 فوا 1 اللي هي 0. وعاد نقولوا علاش كار لا ليميت بلس لانفيني تاع 5 على بيسونس 5 على 7 على بيسونس 1 غتعطينا 0 اي لا ليميت عاوتاني في بلس لانفيني تاع 3 sur 5 على بيسونس 1 حتى هي غتعطينا 0 اي لا ليميت عاوتاني في بلس لانفيني تاع 2 على 7 على بيسونس 1 هادي حتى هي غتعطينا 0. هادشي كامل علاش؟ لان 7 5 على 7 راه الا ان هادشي راه ابارتي لهاد لانترفال هذا واخا نجمعوهم بثلاثه لان 5 على 7 و 2 على 7 و 3 على 5 هادو كاملين ابارتي على شنو؟ ابارتي لهاد لانترفال هذا موان 1
على بيسونس 3. علاش غندير لا بيسونس؟ لان عندي 3 تاع لي فاريابل. مزيان، ما انا اخرش كنقصد بهادي، كنقصد بان 5 سور 7 راه ابارتي على هاد لانترفال. علاش هنا درت ستريكت؟ لان تما كاينه، يعني علاش درتهم خارجيه؟ لان تما كاينه لانترفال، كاينه موان 1 ستريكت، ولان 2 على 6 هي كاينه في هاد لانترفال، وهنا 3 على 5 كاينه في هاد. هنا عندي 3 تاع لي فاريابل، خصني ندير هنا لا بيسونس 3. مزيان، نتمنى هادشي يكون مفهوم. دونك لا ليميت تعطينا 0. نمشي ندير معكم الكا كون فاكتوريزينا بقينا غير كنقدروا. كون فاكتوريزينا في المثال نفترضوا بحال هكا لا ليميت بلس لانفيني تاع يو ان غتعطينا هي لا ليميت بلس لانفيني تاع 3 لا بيسونس 1 بلس 5 لا بيسونس 1 على 2 لا بيسونس 1 بلس 7 لا بيسونس 1. نفترضوا هنا كون فاكتوريزيت ب 3، غير نشوف واش غيوقع. نقدر نخرج غنشوف واش غيوقع. عطينا 3 لا بيسونس 1 فاكتور تاع 1 بلس شنو ب 5 لا بيسونس 1 على 3 لا بيسونس 1. وهنا نفاكتوريزيو عاوتاني ب 2. عطينا 2 لا بيسونس 1 فوا شنو فوا 1 بلس 7 سور 2 هنا لا بيسونس 1 وهنا لا بيسونس 1. عطينا هي لا ليميت بلس لانفيني تاع 3 سور 2 على بيسونس 1 فوا عطينا هنا 1 بلس 5 سور 3 على بيسونس 1 على 1 بلس 7 سور 2 لو 2 على بيسونس 1. دونك كي دايره 3 سور 2، 3 سور 2 راه سوبيريور ستريكتومون 1. كي دايره عاوتاني 5 سور 3 راه سوبيريور ستريكتومون 1. كي دايره 7 سور 2 راه سوبيريور. دونك هنا لا ليميت شحال عطينا الليميت تاع هادي شحال؟ عطينا بلس لانفيني حيت الكيو راه سوبيريور ستريكتومون 1 فوا عطينا هنا بلس لانفيني حيت كيو سوبيريور. دونك عطينا 1 بلس لانفيني اللي هي بلس لانفيني، وهنا عطينا عاوتاني بلس لانفيني. اوردي لا ديترمين هذا راه فورم انديتيرميني. غير عندكم شي واحد يمشي يزامبلي راه ما عنديش الحق فيها، راه ما احلاش لان هادو ماشي دو نومبر. دونك هنا راه كندويو اون نوسيون تاع ليميت. دونك هنايا راه غتعطينا هنا فورم انديتيرميني. دونك كتوصل هنا وغتحبس. دونك هنايا ليديا شناهي؟ ملي تعطاكم شي حاجه بحال هكا فاكتوريزيو هنا بديك هذيك اللي فيها الكيو كبيره، بمعنى اخر غنفاكتوريزي ب 5 على بيسونس 1 وهنا خصني نفاكتوريزي ب 7 على بيسونس 1. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم السويت لي سويت دو لا فورم. نبداو بديك في لي ان ايكالا اف تاع يو لي ان، ومن بعد غنشوفو في لا دوزيام بارتي في ديك لا بارتي سي غادي نشوفو سويت دو لا فورم يو لي ان بلس 1 ايكالا اف تاع يو لي ان. غادي نشوفو فيها ليكزومبل و لابليكاسيون، وهنا انتهى الكور. ومن بعد غنخدم معكم دي زيكزيرسيس ان شاء الله. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.